عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بكم الناس الكل. حبيت نشكر جميع اعضاء l'association على الاستضافة وعلى البادرة هذه، يعطيكم الف صحه. الله يرحم محمد بن نور والترجي دولة. يعطيكم الصحة والترجي. كيفاش في العائله، كيفاش؟ راك تشوف، في تصور كنت تلقاني مع جماعة الركبي. سامحني، كان جاء هو حي والركبي معناها خلط اللي هو مش موجود، انت فما احساس اللي فما تاريخ اللي الوالد قدو واللي malheureusement توا معناها التاريخ هذايا وقف. انا احساسي عندي في داخلي اللي اليوم انا كي نرى الركبي من نجم اللعبة هذه تنجم تلعب كان برجال. انا ما تنجمش تلعب في حاجة فيها contact، فيها واحد que des grises. alors انا كيفاش اليوم انت التصور نتاع بوك اللي الله يرحمه، كيفاش قد ال section، كيفاش حب، شنو الاهداف اللي حط، les objectifs à atteindre، est-ce que خلطت لهم؟ ليش مازلت؟ شنو امنيتك؟ انا نحب تكلم لي. الحقيقة كنت مازلت صغير كي هو كان في ال président section. شو نقول لك، الحاجة واحدة او يعرفوا الحضور الكل اللي يحب ترجي برشا ويحب الركبي برشا، ونتصور كان جاي مازال حي راه يحب الركبي متواصل وبالتيتروات كيما الرياضات الكل في الترجي الرياضي التونسي. ويعطيكم الصحة والله يرحمه.